يا عروب والله حاسس حالي رح اختنق، مشان الله خلينا نقوم، إذا إجا حدا وشافني بنفضح فضيحة كبيرة. خزيت العين عنك، قديش بتعمل بالصحن فستق أدام؟ لعنت أخته للصحن. رجلك مالحة وتقيلة على الفستق، بدك تصغر المحرك مشان السيسي بتصرف فيك. اترك الجزع كمان. العقل يا صديقي مثل الماء، حين تضطرب تصبح الرؤية غير واضحة، ولكن إذا تركتها تستقر تصبح الإجابة واضحة. الله، شو صاير عم تقرا كمان؟ هذا من فيلم كونغ فو باندا الجزء الأول بعتقد. فيلم شو؟ كونغ فو باندا؟ كونغ فو باندا. لك يا عروس، انت بدك تضل مقضي هيك كل حياتك؟ على التلفزيون وبحضر افلام. عندك شيء ثاني؟ ما في شيء ثاني، في شيء كثير، بس انت ما بدك تشوف شيء ثاني. أدام يستر على عرضك، لا تاخذ محل البش محامي سعد. انت بهالبلد شو حياتك؟ كنت فوق وين كنت تحت، ما في عندك غير نسوان لتطبيق، تلفزيون لتحضروا، اكل لتتسمموا، في شيء ثاني؟ قلت لك خالصين يا خال، ما فيك تحلم بشيء، هذا سقف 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 طموحك، فلا تقعدوا تتفلسفوا على مخي. طيب هلا يعني لو كنت انت بامريكا شو كان طموحك؟ ما هو نحن هون كل شيء بنرميه على البلد، فشلنا بنرميه على البلد. اوباما مثلا. لك صحيح انت مو كان عندك مجلس اجتماع اولياء الامور؟ شو قديش ساعة؟ قديش ساعة يا شباب؟ حاسب.